السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. خاوتي خواتاتي متابعي صفحتنا GSM البشعي نزال، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. خاوتي اليوم جيناكم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم مورانا السبت 28 نوفمبر 2021. خاوتي طولنا ما بدنا لكمش في فيديو باسكو الاسعار راهي في السماء، راح غير تزيد وكل يوم تزيد وكل يوم تزيد. نعطيكم اش كاين يعني اليوم جديد ابي بري في الاسعار، وكما يقول لك حنا نديروا اللي علينا والله غالب. مرحبا بكم ديما خاوتي. نبداو على ربي ان شاء الله. خاوتي نبداو بسامسونج. دخلنا اليوم خاوتي اف 62 ذا فيه باتري 7000 خاوتي. تليفون مليح بزاف، فيه دو كولور نوار و كاش كاين هنا الفار. فيه 628 جيجا، السومه تاعو 5,290,000. دخلنا ثاني اليوم الام 32 خاوتي في سامسونج توجور. ام 32 ثاني باهي بزاف خاوتي، 628 تليفون باهي بزاف. راني درتو لكم قبل في منشور وحده في الصفحه باش تشوفوه يعني بيان. باتري تاعو 6000 ثاني، هذا 7000 اف 62، هذا 6000. السومه تاعو 4,290,000. توجور مع سامسونج خاوتي. دخلنا ثاني اليوم A03. عندنا فيه لي كولور كامل، فيه 3 كولور، الزرقاء البيضاء والكحله، وعندنا فيه دو فيرسيون، فيه 332 فيه 464 باتري 5000. الفيرسيون 332 دارت 2700 2,790، والفيرسيون 464 دارت 3,250. التليفون مليح بزاف بزاف هذا خاوتي. توجور ثاني مع سامسونج. دخلنا ل A02 خاوتي تاع نورمالمون تاع الفيتنام، باقي كله من هذا تاع الفيتنام. 332 السومه تاعو 2,490,000. 332 فيه لي كولور 3 كولور، الحمراء وفيه الزرقاء واللي كاين الكحله نورمال. نروحو للريدمي والله بزاف. سامسونج ثاني خاوتي اليوم دخلنا الام 21 2021. ثاني عندنا فيه دو فيرسيون، فيه لي كولور كامل. عندنا فيرسيون 464 ندايره 3,450، وال 628 ندايره 3,950. تبعونا مليح في لي بري خاوتي باسكو الاسعار راهي كل يوم تتبدل. على الخفيف باك نبداو نروحو للريدمي خاوتي ولا نروحو للريالمي سي 21 إيكغيك. هذا ثاني زاد خاوتي في السومه 464 باتري 5000 دار 2,650,000. عندنا ثاني سي 3 ثاني درنا فيه اليوم سومه مليحه بزاف خاوتي. سي 332 نداير 2,250,000. تبعوا معايا مليح خاوتي 2,250,000. الريدمي 9A فيرسيون 232 دايره 2,250، 332 دايره 2,450. 2,450 خاوتي. ثاني توجور في الريدمي عندنا النوت 10 اس 664 نسخه العالميه داير خاوتي 4,150. وعندنا ثاني النوت 10 5G 428. تبعوا معايا ثاني خاوتي فيهم لي كولور كامله. هذا 3,750 باش تفهموني بشويه. وهذا الديس نوت 10 اس 664 ندير 4,150 دو موديل فيهم لي كولور ثاني خاوتي. هضرنا لكم على الريدمي 9. نروحو دوك الحاجه اللي يحتاج حاجه خفيفه هكذا. دخلنا 6A و 5A. 6A فيه 232 ولا 216 ندير 15,150، و 5A 216 ندير 14,150. وعندنا ثاني 5A 332 سما مخلطه شويه خاوتي. ثاني 15,150 14,50 15,50 وهذا 15,50. هذا 232 216 وهذا 216. هذا وبالسيف كاع فهمتها. خاوتنا نروحو ثاني للاوبو. واش دخلنا اليوم؟ دخلنا الاسي كونت كارت. تليفون مليح بزاف هذا والله غنحلوه سي خلي الناس يشوفوه باسكو تليفون باهي بزاف انا يعجبني. وسيرتو اوبو ناجح خاوتي. بياسو كاين تما كاين تليفون كيتشري كاين بياسو رخيص تحيرش منه. الله يبارك تليفون هايل. فيه 464 السومه تاعو 3,450. وجديد ثاني اليوم دخلنا الاساس ثاني تليفون مليح 464 باتري 5000. هاو الاساس 464 ثاني باتري تاعو 5000 ندير 3,350. هذا 3,450 والاساس 3,350. خاوتنا دخلنا ثاني اليوم الكروم كاست. هذا اللي وصيتونا عليه بزاف تاع 190,000. هذا الرون خاوتي مش هذاك اللي جاك كيما الكليات. هذا خاوتي باش تافيشي التليفون تاعك يولي يافيشي في التلفزيون. السومه تاعو 190,000. هيا مرحبا بكم خاوتي. ان شاء الله تعاونونا بلي جام لي كومونتير وبارطاج. وبلا ما نساو ثاني خاوتنا في اليوتيوب عند في القناه تاع اخينا
فرحة ديزان، عندكم تحية كبيرة، راكم عاجبيني طول. هيا خاوتي مرحبا بكم. كاينه حاجة بغيت ننبه عليها، خدمة التوصيل راهي ما عندناش خاوتي، واللي خاصو اي حاجة استفسار بحال تاعنا راه جاي في عينازل، عينازل اللي جاية في ولاية سطيف في وسط مدينة عينازل في طريق اللي تدي سان تيفي. سما اللي ما يعرفش ولا غير يدير جوجل ماب كيجيبو عندنا، هذا مكان. هيا خاوتي نتهضر لي في رواحكم. النيميرو تاع الحانوت تاعنا 066 28 12 16. هيا سلام خاوتي.